مرحبا بكم في قناة لمين تيوب. فضلا وليس أمرا، خلي اشتراك للقناة وإعجاب للفيديو. Bon، السلام عليكم اخاوتي. هذا الوالد تاعي هذا، ربي يحفظه لنا ويكبره ان شاء الله، يطول في عمره ان شاء الله. خوتي، صحة رمضانكم وربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. اليوم الحادثة اللي صرات مع هذا الشيخ راح يحكي لكم ولده هذا اللي راه يصور فيه، اللي هي سرقة الأحذية. هذه الظاهرة اللي راها منتشرة في شهر الفضيل، سرقة الأحذية في المساجد. نخلوكم مع هذا الفيديو وأعطونا رأيكم في التعليقات لهذه الظاهرة. Bon، هذا برا واحد البرد، واحد الثلج يصب. كان في المسجد، راه المسجد اشتي يدور في المسجد. هو دخل المسجد لداخل يصلي مع الجماعه وما يهضر ما يسمع، صم بكم. جا خارج اخاوتي، ما لقاش الصباط تاعو، طلقوه روح. اقسم بالله، شوف، ايه وين راح الصباط؟ وين راح؟ وين راح؟ ايه، وين راح؟ داوه، سرقوه. Bon، بعثوك خوك من فرنسا. ايوا، على بالي. طلقوها خاوتي روح، اقسم بالله من المسجد. يعني هذا اللي يروح يدخل المسجد ويسرق الصباط الواحد، اقسم بالله حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل ثم حسبي الله ونعم الوكيل. طلقوه روح بشماق فردازي وفردازي، هاي ببليغه كيما تقولوا انتم، فردازي وفردازي تاع المسجد، قسما بالله. وصباط شباب قابروه على واه، parce que الصباط هذا جاي style un boot هكا، بعثه له خوه طلياني. صباط بعث له زوج، جاب له زوج خوه من فرنسا، جاب له زوج، واحد كحل وواحد قهوي. ها هو كي خوه هذا قاعد كيما هكا، والاخر شوي sport عليه قاعد خوه هذا. ها وهذا مازال جديد، هذا مازال جديد، ما لبسوش، عنده بزاف صباط. ها خو هذا، ها صباط خو هذا قاعد كيما هذا، والله غير presque كيفو، يشبه له. طلقوا، عجبوا الصباط، لاحوا الاخر كحلو، هذا marron. هيه، هاو قلقان في حاله، هاو والله غير قلقان في حاله من الصباح ويعرش. حسبي الله ونعم الوكيل. اخاوتي، انا ما بغيت والو والله، الصباط عنده عرام، يزيد يحتاج نزيدو نشريو له. بغيتكم برك تدعيو معايا، حسبي الله ونعم الوكيل في هذا اللي بعد انسان ما يسمع ما يهضر من المسجد قريب بعيد واحد 500 ولا 600 متر، هو باه يجي من المسجد يضرب عامين باش يجي في البرد كيما هذا. بعثوا بشماق مروح به ببليغه تاع مايضه، فردازي وفرداجي، والله يروح رجليه زرق. ادعيوا معايا على هذا، حسبي الله ونعم الوكيل. ان شاء الله تجيك ضربه في رجلك يا ربي، حسبي الله ونعم الوكيل فيك الى يوم الدين. يا اخو، والله ما كاين حل معاهم، ما كاين. حطيتها même pas 2 دقايق ما كاش يا اخو، même pas دقيقه كاع ما كاش. السلام عليكم، زعما الجماعه اعظم يا اخو، كما جديد. السلام عليكم يا اخو، ربي يهديكم. ان شاء الله يركب دوري ويش. ماشي اللي كاين. انا راني والله غير يا انا يا هما، راني فارغ شغل في تيك توك اليوم. شفيتوا لها مليح l'action هذه، قطعت وعد المفيد. كملوا الفيديو. وشنو سرقوا لي l'araignée. مصالح الامن ولايه الجزائر، يعطيكم الصحه اللي تم القبض على سارق الاحذيه. حشمت نقولها، والله غير حشمت في بلاصتو، راك فاهم. يعطيكم الصحه. ان شاء الله جميع انسان يولي يدخل يصلي ولا يولي يدخل بيوت الله يدخل امن، راك فاهم، شغل ما يتوسوس، يخلي طوموبيلته برا، يخلي ال moto تاعو برا، يخلي صوالحو برا، يخرج يلقاهم. ان شاء الله كاميرات يدوروا في كاع الجزائر هكايا، وين يجي واحد يسرق يحكمه. هذا هو، طلع راسك يا با، الشرطه راهي تخدم. ça fait vraiment plaisir والله العظيم. اللهم بلدا مستقرا امنا، اللهم صيبا نافعا، parce que يتصب الشتاء. يعطيكم الصحه وخاتمها.